أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عمر خريس من ميلبورن في أستراليا. أعتذر عن هذا الانقطاع كل هاي الفترة. زي ما حكيت أنا حاليا في ميلبورن، تركت سيدني وانتقلت إلى ميلبورن. إجاني عرض من شركة في مقرها هنا في فيكتوريا، وقبلت العرض، وكانت فترة انتقالية خلال 3-4 أشهر الماضية. ممكن في وقت لاحق أعمل فيديو عن هذه المغامرة، وإذا في حدا مهتم بهاي القصة أو في حدا عنده أي تساؤل ممكن يكتب لي في التعليقات تحت. خاصة أنه الانتقال من سيدني إلى ميلبورن تعتبر زي انتقال من بلد إلى بلد في بلادنا، لأنه المسافة طويلة تقريبا بالسيارة 10 ساعات، وكل ولاية لها قوانينها الخاصة، ولازم تنقل معلوماتك وتتعاقد مع شركة شحن ومعلومات كثيرة. بخصوص الفيديو هذا حبيت أعمل فيديو خفيف لطيف عن ميزة موجودة في هواتف الأندرويد. ما عندي فكرة إذا الميزة موجودة على أجهزة الآيفون، لكن إذا في حدا عنده خبرة ممكن يفيدنا. هاي الميزة من أندرويد، وبشكل أخص من مساعد جوجل أسيستنت. ممكن عن طريقة تحول صفحات النت لنوع من الصفحات المسموعة زي الكتب الصوتية أو الكتب المقروءة. طبعا أحيانا ممكن أنت تمر بموقع معين وتكون متكاسل أنك تقرأه، أو أنك مثلا بالسيارة وجالك رابط معين وعندك فضول شديد أنك أنت تعرف إيش في هذا الرابط أو إيش هذا الموقع فيه. طبعا بأكد أنه الواحد لازم يكون منتبه جدا في السواقة وفي القيادة، وترك التليفون، لأنه استخدام الهاتف أثناء القيادة جدا خطير. هاي الميزة ممكن تكون مفيدة في مثل هذه الحالات. كيف ممكن إن نشوف هذه الخاصية؟ ممكن نكون في أي صفحة ومنفعل الجوجل أسيستنت، سواء عن طريق الصوت أو ضغط المطول على الهوم أو whatever. أوكي جوجل read out loud. From BBC, COVID, New South Wales sees 30 new COVID cases as Sydney locks down. The Australian state of New South Wales has reported 30 new COVID cases on the second day of Greater Sydney's 2-week lockdown. An expanded lockdown now covers 5 meters people in Greater Sydney, as well as the Blue Mountains, Central Coast and Wollongong. Cases of the highly infectious Delta variant now stand at 110. زي ما احنا شايفين القراءة مقبولة، والوقوف على الفواصل وعلى النقاط والباراجرافز بشكل يعني لطيف صراحة، متعوب عليه. جربت الخاصية هذه على مواقع العربية بتعمل بشكل مقبول. خلينا نحكي بعض الأخطاء اللغوية أو اللفظية في بعض الكلمات. خلينا نجرب read out loud. من البوابة العربية للأخبار التقنية. أمازون تحصل على تطبيق المراسلة المشفر وكر. المؤلف أحمد عنتر. استحوذت شركة أمازون للحوسبة السحابية على وكر، وهي منصة مراسلة مشفرة تستخدمها الوكالات الحكومية والشركات حسب ما أعلنت الشركة، ولم يتم الكشف عن شروط الصفقة. ويأتي هذا الإعلان في الوقت الذي تتطلع فيه أمازون للحوسبة السحابية إلى جذب المزيد من الأعمال الحكومية. اقرأ أيضا كيفية تسجيل اجتماع زوم عبر الحاسب والهاتف، ونتيجة لذلك دخلت AWS فيما أتوقع كافي هيك. طبعا أنا استخدم هون جهاز الجوجل بيكسل 4 إكسل، هذا الجهاز اللي أنا بستخدمه لحد الآن، وجربت الخاصية هذه على أجهزة تانية مثل السامسونج وشغالة بشكل ممتاز، نفس الطريقة بدون أي اختلاف. ما دخلها بنوع الجهاز، إلها دخل بإصدار الأندرويد اللي عندك. زي ما حكيت فيديو سريع خفيف لطيف، إن شاء الله إنه تجدوا فيه بعض الفائدة. وإذا في أي تعليق أرجو إنكم تتركوه في خانة الكومنت أسفل الفيديو، وياريت تدعمونا بلايك وسبسكرايب وكمان شير إذا شايفين إنه المحتوى مفيد. تحياتي للجميع.